معكم دكتور مصطفى سويدان، أخصائي أمراض الأنف والأذن والحنجرة وجراحة الوجه التجميلية، رئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة في مستشفى الزهراء الجامعي، أستاذ في الجامعة اللبنانية. اليوم دكتور عن شو بدك تحدثنا؟ الحقيقة بدنا نحكي عن موضوع يسترعي انتباه شريحة كبيرة من الناس، وهو الشخير عند الأطفال، عند اليفعان وعند الكبار. طيب خلينا نبلش دكتور مصطفى سويدان بموضوع الشخير عند الأطفال. يعني بنلاحظ إنه في أولاد هن نايمين بشخروا، في أولاد بيشخروا بأوقات معينة وقت بيكونوا مرضى، في أولاد ما بيشخروا، فخلينا نحكي عن هذا الموضوع كشخير، أو قبل ما نحكي تعريفه للشخير، شو بتعرفوه طبيا ومن بعدين بنبلش الشخير هو عبارة عن إصدار أصوات أثناء النوم، خاصة يؤدي إلى أرق المحيط الذي حول الشخص الذي يعطي هذا الشخير. هذا عند الكبار. أما عند الصغار فيؤدي إلى ضيق في التنفس، وهو خطير نظرا للاختلاطات التي تنجم عنه. فما هو الشخير إذن عند الأطفال؟ منذ الولادة يتكون ما يسمى بالناميات، باللغة العامية اللحمية، باللغة الأجنبية الأدينويد، موقعها الموضعي خلف الأنف في الناحية الخلفية للبلعوم الأنفي. تتكون في هذا المكان منذ الولادة وتتضخم إلى حد معقول نعتبرها طبيعية. فإذا هذه الناميات أدت إلى نوع من ضيق في التنفس أو سيلان أنفي أو سائل في الأذنين، فيعني أنها تكون قد تضخمت إلى حد أصبحت مؤذية للطفل، ولا يعود يأخذ الكمية الكافية من الأكسجين ولا ينام في راحة، فيؤدي إلى تقطع في النوم، يؤدي إلى ألم في الأذنين، إلى سيلان من الأنف. هنا لابد من مراجعة الطبيب المختص لتشخيص الحالة وإجراء ما يلزم حتى لا ندخل في الاختلاطات الكبيرة. يا ريت تشرح لنا أكثر عن قصة هالناميات، وهذول أو بيقولون كمان اللحميات باللهجة اللبنانية. هيدي اللحميات هي واحدة، عدة أشياء. يا ريت تشرح لنا أكثر هن كيف بيكونوا بالجهاز الأنفي وليش بيعملوا هذا النوع من الانسدادات؟ اللحمية حقيقة تختلف عن اللحميات التي هي داخل الأنف. نعم. داخل الأنف هناك اللحميات ما تسمى بالقرينات الأنفية التي لها وظيفة أساسية للتنفس، يعني التدفئة والتبريد للهواء الذي يدخل إلى الجسم وتنقية الهواء وإلى آخره. هذه اللحميات لا نعمل بها شيء منذ الصغر حتى 14 سنة تقريبا، 15 سنة من العمر. أما الناميات التي نتكلم عنها وهي اللحمية خلف الأنف فمنذ الولادة تكون موجودة عندنا جميعا. وتتضخم أحيانا نتيجة الحساسية، نتيجة الجريب، نتيجة عوامل متعددة. فعندما تتضخم لا تتراجع بسهولة وتؤدي إلى هذه المشاكل باتجاه الأذن وباتجاه التنفس. وهنا يجب التشخيص الدقيق للأنف. حاليا التنظير أصبح بمتناول جميع الأطباء، فمن خلال المنظار نرى بأم العين حجم هذه اللحمية خلف الأنف، ونقرر ما إذا كان هناك من داعي لاستئصالها، بحيث أن العلاج لا يعطي نتيجة مرجوة في هذا المجال. ومن هنا يكون العلاج هو جراحي بامتياز عندما يؤثر على الأذن. يؤثر على الأذن بطريقة يعني أن الأذن فيها سائل مصلي يخرج من الأذن ويصب في هذه المنطقة التي توجد فيها اللحمية. فإذا تضخمت أقفلت هذا المجرى، فيتجمع هذا السائل المخاطي عادة ويقفل الأذن الوسطى، فيؤدي إلى نقص من السمع. بمرحلة متقدمة هذا السائل المصلي يؤدي إلى التهاب بكتيري، يعني إلى
ألم شديد إلى حرارة مرتفعة إلى نقص في السمع. يجب أن يتدخل هنا الطبيب والأهل، أن يتدخلوا باستشارة الطبيب عندما يشعرون أن هناك نقص سمع عند الأولاد في هذا العمر، وغالبا يكون ما بين 8 أشهر حتى 1.5 سنة، 2 نعم. هذه المشاكل شائعة بهذا العمر. نعم. وهنا نتدخل جراحيا عمليا اعتبارا من 10 أشهر، سنة، حتى 2 3 سنوات، لاستئصال الناميات أي اللحمية وسحب السائل المصلي من الأذنين، حتى لا ننطلق إلى المرحلة الأبعد وهو التهاب الأذنين وسيلان السائل القيحي من الأذن باتجاه الخارج. نعم. في سؤالين هون عم بيسألونا معجبي صفحة التربية الذكية، هل موضوع انه نمو هذه الناميات وتضخمها والتسبب بالمشاكل اللي حدثت ذكرتها دكتور مصطفى سويدان اختصاصي بامراض الانف والاذن والحنجره وجراحه الوجه التجميليه، حدا بيسال هل هي وراثه ام مكتسبه؟ يعني هل بالعائله بتكون موجوده؟ ابدا، هي طبيعيه جدا منذ الولاده تكون موجوده. نعم. عندنا جميعا، وتتضخم نتيجه العوامل المحيطيه. يعني إذا كان هناك رطوبة في المنزل، إذا كان هناك تلوث بالبيئة، نعم. إذا كان هناك نوع من قريب متكرر عند الأطفال، هذا يؤدي إلى تضخمها، وهنا يجب التدخل، وليس لها أي علاقة بالوراثة أبدا، وهي عبارة عن تضخم حميد. نعم. واستئصالها بسيط جدا، والعمل الجراحي يلغي كل المشاكل المتعلقة بها والتي تنجم عنها. نعم. كمان في سؤال، هل هناك علاقة بين التهاب اللوزتين والناميات؟ يعني إذا ولد كثير بينزل لوز، وهل هيدا معناه؟ لا شك. نعم. لا شك أن هناك علاقة مباشرة ما بين التهاب اللوز المتكرر والناميات أي اللحمية. عندما تتضخم تقفل الناحية الخلفية للأنف فيصبح التنفس من الفم، وعندما يصبح التنفس من الفم فنأخذ كل البكتيريا وكل التلوث ديركت مباشرة إلى اللوز. هنا اللوز تحتقن، يبدأ بالتهاب فيروسي وتحول إلى بكتيريا، وندخل في حلقة مفرغة من التهابات متكررة وعلاجات متكررة. فعلينا إبعاد السبب. هناك 50% من حالات استئصال اللوز إذا كان هناك علاج سليم للحمية وما ينجم عنها، نستغني عن 50% من العمليات الجراحية للوز التي تجرى. نعم. كمان في سؤال يسألون هون انه هي سيدة عم تقول ابنها وقت بيكون نايم بصير يتنفس ويفتح تمه، يعني بيتنفس من تمه وما بيقدر يتنفس من مخه، وهل هيدا دليل انه هذه احد العلامات الاساسيه عند الاطفال عندما تتضخم اللحميه؟ فنحن لا تمجينا اي مريض او اي طفل اول ما بنسال هل انه بيفتح تمه اثناء النوم؟ يتقلب على السرير أثناء الليل؟ هذه أحد العلامات الأساسية التي تدلنا أن هناك تضخم باللحمية من خلال الفحص السريري. ولكن عندنا وسائل ثانية نحن لحتى فعلا نعرف قديش حجم اللحمية بالضبط، 50%، 70، 80، 90% فينا نحددها من خلال التنظير ومن خلال الأشعة. طيب كمان في سؤال، هل ممكن واحد يأجل العملية؟ وهل ممكن انه هيدي اللحمية تختفي بدون جراحة؟ بالحالة الطبيعية إذا لم تكن هذه اللحمية تعطينا أعراض سريرية أو مشاكل في الأذن، يجب عدم استئصالها، تبقى في مكانها في تطورها الطبيعي. بعد 6 سنوات تبدأ هذه اللحمية بالإضمحلال والضمور وتنتهي كليا في سن 11-12 سنة، ما بتعد موجودة أبدا. كل شيء يكون بعد 11-12 سنة متبقي في هذه المنطقة، الناحية الخلفية للأنف، البلعوم الأنفي باللغة العربية، هذا يجب استئصاله وزرعه للتأكد من ماهيته، لأنه قد يكون أمر آخر.
يعني طب هلا اذا كانت اللحميه متضخمه ولكن بحجم معتدل لنقول ما عم بتاثر كثير نتركها وبس بنعطي علاج عادي. قديش لازم تكون متضخمه ليكون في اجراء جراحي؟ عاده اذا لم تعطينا اعراض سريريه باتجاه الاذن وباتجاه التنفس لا نفعل اي شيء. الجراحه تقرر بالدرجه الاولى عدم التنفس السليم، سيلان أنفي، التهابات الأذن الوسطى أو نقص السمع. هذه العلامات الأساسية التي تأخذنا باتجاه القرار لاستئصال اللحمية. طيب كمان هون عم تسألوا أنه إذا أهملنا موضوع اللحمية، يعني إذا طفل عنده مشكلة اللحمية ومتضخمة وأهملناها، هل تشكل خطورة؟ حكما تشكل خطورة بالدرجة الأولى على السمع، على الأذن، انثقاب غشاء الطبل وسيلان القيحي من الأذن. تؤدي إلى مشكلة كبيرة إلى تمدد الفك العلوي. ويحتاج لاحقا إلى تقويم بسبب فتح الفم أثناء النوم طول الليل. نعم. طيب كمان في سؤال، حدا عم بيسأل إنه سيدة تسأل إنه بنتها أو ابنها، مش نسيت إذا كان صبي أو بنت، إنه عملوا جراحة لإزالة اللحميات الناميات ولكن رجعت تتضخم. كمان هون السؤال يعني هذا إذا تم، هل يتم استئصالها كليا؟ يتم الاستئصال كليا، وهنا إذا يعني نأخذنا باتجاه الخبرة الطبية الجراحية. إذا كان الطبيب الجراح لديه الخبرة الكافية والتأكد واستعمال المنظار أحيانا للتأكد من الاستئصال الكامل، لا تعود اللحمية في هذا المكان. هذا يختلف عن لحميات الأنف. لحميات الأنف يجب عدم استئصالها. إذا تضخمت نستأصل جزئيا وتعود بعد 10 سنوات أو 7 سنوات إلى تضخم نتيجة البيئة اللي هي أدت إلى تضخمه. تختلف كليا عن اللحمية اللي عم نتحدث عنها حاليا. اللحمية إذا استؤصلت بشكل سليم لن تعود أبدا. ولكن هناك لحميات هذول لا يتم استئصالهم. اللحميات هن القرينات الأنفية اللي داخل الأنف اللي لهم وظيفة أساسية يعني بحالة السيدة إنه تم يعني شو اسمه، فينا نقول تصغير اللحميات القرينات الأنفية، وهيدي في احتمال ترجع. طب هون شو الحل؟ الحل ولا شيء، دائما كل 10 سنوات بنرجع بنعيد الكرة وبنكويهم للحميات. نعم. كمان سيدة تسأل ابنها عمره 12 سنة ما بيقدر يتنفس وقت هو نايم، هل كمان هيدا موضوع؟ هنا احتمالين. نعم. إما يكون من القرينات الأنفية اللي عم نحكي عنها حاليا وهذه يجب أن يعالج حكما، إما أن يكون هناك تضخم في الناحية الخلفية للأنف وليست النامية، إنما يكون سبب آخر يجب إجراء تنظير للناحية الخلفية للأنف، لأنه بالفحص السريري العادي لا ترى هذه المنطقة لتحديد ما هو هذا التضخم ليتم استئصاله لاحقا وزرعه والانتباه، لأنه عند اليفعان هناك نوع من التورم في هذه المنطقة الذي يكون غني بالشرايين ويؤدي إلى نزيف شديد في حال التدخل عليه من دون تشخيصه بشكل دقيق. نعم، يعني هون فينا نقول هذا اللي عمره 12 سنة حالته مختلفة عن اللي بنشوفها عند الأصغر. يعني الحالة مختلفة هون، يمكن يكون في أسباب مختلفة وإلى ما هنالك. كمان سيدة تسأل، هل اللحمية بتأثر على النطق عند الطفل؟ حكما تؤدي إلى صوت مخنوق بنسميه. نعم. يعني بيطلع صوته مخنوق. هذا الصوت المخنوق يعني أكنه عم يطلع صوت من الأنف لأنه مقفل المنطقة. عادة الصوت بيطلع من خلال الحبال الصوتية باتجاه البلعوم، يلعب دور اللسان، يلعب دور الناحية الخلفية للأنف والأنف. عطلنا جزئين من هذه المنطقة فبيطلع الصوت غير طبيعي. نعم. إذا يعني ما حيأثر على نطق الحروف قد ما على يعني نقول الشكل اللي بيظهر فيه العبارة، الصوت. نعم. الصوت. بس مش نطق انه الحرف حيلدغ فيه. مش بالضرورة لا. كمان سيدة هون تسأل انه ابنها عمره 4 سنين، عندها اللوز كبيرة بس ما في التهاب. هذه اللوز إذا كان تضخمها لدرجة متقدمة جدا، يعني أثناء الفحص أن اللوز
تلمس بعضها البعض يجب استئصالها فورا، بس هي عم تقول ما إما جزئيا وإما كليا. لماذا؟ نعم. ليس لها علاقة بالتهابات اللوز هنا في هذه الحال، ولكن هذه اللوز تؤدي إلى اختناق ليلي سليب أبنيا، فهذا الأمر خطير على الأولاد. فيجب الاستئصال إما جزئيا وإما كليا. نعم. يعني هون يعني دواء تنفسية بحتة. طب إذا ما في شكل من أشكال يعني كبير اللوز عنده ولكن ما عم تأثر على تنفسه وما عم تأثر على حياته، ما بنعمل لها شيء أبدا، نتركها كما هي. نعم. إذا كنت عم تعمل عوارض أخرى ساعتها هون يجب استئصاله. كمان حدا يسأل هل اللحمية بتسبب سواد تحت عيون الطفل؟ أبدا. أبدا. هذا السواد شو بكون سببه أشياء أخرى؟ أرق، قلق، عدم نوم سليم، سوء تغذية إلى آخره. نعم. كمان حدا يسأل هون متى نحتاج إلى عملية جيوب أنفية عند الكبار؟ هذا سؤال. هذا سؤال خارج السياق، ولكن نحتاج إلى عملية للجيوب الأنفية عندما يكون هناك التهاب فعلي بالجيوب الأنفية. نعم. الجيوب الأنفية ليست هي مشكلة داخل الأنف، هي داخل الجيوب الأنفية يسببها مشاكل داخل الأنف. نعم. فيجب التشخيص وإجراء ما يلزم من خلال التنظير ومن خلال صور شعاعية وإلى آخره. طيب بعض الأطفال دكتور مصطفى سويدان وقت بيكونوا مرضى بيشخروا، يعني بصير في عنده تضخم، وقت بيكونوا مش مرضى بيكون تنفسهم طبيعي. هؤلاء الأطفال يعني هيدا هون هل هيدا مؤشر إنه اللحمية وضعها طبيعي ولكن إنه تتضخم نتيجة المرض؟ كمان هنا سؤال. أحيانا عندما يكون في جريب مثلا تتضخم اللحمية مع الجريب، يصبح هناك نوع من تنفس وصعوبة بالتنفس. نعم. ناخذ علاج للجريب 4-5 أيام لازم يمشي الحال، إذا مشي الحال ورجع لحالته الطبيعية انتهينا نوقف هون. نعم. يعني ما بحاجة لحتى لا نتدخل بموضوع هيدي اللحمية أبدا، إنه شغلة طبيعية. صح. يعني فينا نفهم إنه هذه اللحمية تتضخم بمجرد ما الإنسان يمرض. صحيح. نعم. وبكون شكل طبيعي. أحيانا تتضخم ولا تتراجع إلى الحجم الطبيعي. هنا تبدأ المشاكل. نعم. طيب دكتور مصطفى عم بتقول عمرها بنتها 4 سنين، ما ذكرت الطفل بنتها عمرها تشم رائحة كريهة من الأنف، هذا شو الدليل؟ غالبا هناك جسم أجنبي داخل الأنف. وفي أولاد صغير بيراجعونا بالعيادات حاطين محرمة، حاطين خرزة، حاطين حبة حمص، فول إلى آخره. هؤلاء بيكون صايرهم فترة طويلة. نعم. بالأنف، فتؤدي إلى سيلان ورائحة كريهة جدا من الأنف. فهنا يجب إجراء تنظير للأنف وفحص سريري دقيق لاستئصال هذا الجسم الأجنبي. تكون الرائحة قوية. إذا كانت رائحة بسيطة وخفيفة عند أولاد صغار، أحيانا تراكم المادة المخاطية داخل الأنف لفترة طويلة واللحمية عاملة تقريبا إقفال شبه تام للناحية الخلفية للأنف يؤدي إلى سيلان أنفي. إذا كان مترافق مع السيلان الأنفي يجب ملاحظة هذا الأمر. على سبيل المثال، من فترة وجيزة كنت أجري عملية لأحد الأطفال عمره 4 سنوات. فبالصدفة عملنا له كل الإجراءات اللازمة، وجدنا أن هناك تشوه خلقي عند هذا الطفل، أن أنفه من الناحية الخلفية جهة مفتوحة وجهة مقفلة كليا. هذا يجب تشخيصه أثناء الولادة من قبل طبيب الأطفال. فلما يتم التشخيص فهلأ نضطر إلى إجراء عملية تنظيرية لفتح هذه الناحية، لأنه أصبح العظم متكلس في هذه المنطقة، وهذا يؤدي إلى سيلان ورائحة من الأنف. يعني إنه ريحة من الأنف ممكن يكون شغلي مثل ما حضرتك ذكرت، لأنه الأولاد بدحوشوا. هذه سبب رئيسي والسبب الأول. وهونيك مثل ما حضرتك الصورة الثانية كان فيه تشوه. كمان تسأل إنه بنتها قال لها الحكيم عمرها 2 سنين بدها تعمل لها عملية للحمية واللوز وسحب باقي الأذن. يعني السؤال هل هذا ممكن 3 عمليات هون؟ إذا كانت اللوز التهاب متكرر يعني أقلها 6 مرات في السنة ويتم العلاج بشكل سليم. نعم. لا تتنفس بشكل سليم. التهابات بالأذن من وقت لآخر أو نقص في السمع. نعم. يجب إجراء هذه العمليات الجراحية ال3 في نفس الوقت. يعني هون يعني بعد بس 2 سنين، مش عمر صغير أو لا؟ 2 سنين نفضل. إذا ما كان هناك اختناق بسبب اللوز، نعم، نفضل استئصال اللحمية
مع إجراء ما يلزم للأذن ونترك اللوز، لأنه من خلال تجربتنا طويلة في هذا المجال 90% من اللوز ما بنقدر نستقصدها، بس نجري الفحص ما يلزم في المرحلة الأولى، يعني فيما يخص اللحمية أول شيء والأذنين. اللحمية بتراقبوا اللحمية، إذا مشي الحال بطل مشكلة اللوز تتركوا اللوز. صحيح. نعم، يعني في إجراء أول شيء عادة إذا بهيك حالة تحت ال3 سنوات ونصف يفضل عدم استئصال اللوز إلا في حالة واحدة إذا كان هناك اختناق ليلي بسبب اللوز. نعم. كمان هناك سؤال انحراف بوتيرة الأنف، حدا يسأل هون شو هاي؟ إنه انحراف وتيرة الأنف يؤدي إلى سوء تنفس من الأنف، يؤدي إلى مشاكل كبرى تتعلق بالجيوب الأنفية، تتعلق بالبلعوم، تتعلق بالحنجرة، وتتعلق بالأذن، ومن هنا يأتي الصداع. يأتي الصداع نتيجة التهابات بالجيوب الأنفية. نعم. يؤدي إلى أحيانا يؤدي إلى تراكم سائل داخل الأذن الوسطى حتى عند الكبار. هنا لابد من تداخل جراحي لتصحيح هذا التشوه، قد يكون خلقي. نعم. وقد يكون رضي. وقد يكون نتيجة واحد عم يلعب وقع على أنفه وهو صغير، ما بيبين عنده إلا بعد 10-12 سنة. وفي خطأ شائع إنه والله عملية الالتواء بالغضروف إنه ما بتنعمل إلا على 16 سنة، هذا خطأ شائع. يجب أن تجرى هذه العمليات إذا كانت مراحل متقدمة على 12 سنة، وقد يكون وما دون ذلك، لأنه ما في داعي نحن نعذب الشخص ليصير عمره 16 سنة، لأنه هذه بتأثر عليه بمشاكل متعددة، وأحيانا تؤدي إلى انحراف الشكل الخارجي للأنف، ويؤدي إلى تجميل، وساعتها بده يصير يدفع مصاري كثير ليصلح أنفه. ففيش داعي لهذا الأمر أبدا. يعني بعمر 12 سنة يمكن اللجوء إلى الجراحة. هلا في كثير أسئلة عم يسألونا عن إنه عنده لحمية وبلوز. أنا حأسأل مشان ما فيني كلهم أقدر أجاوب على الأسئلة، إنه شروط إجراء عملية جراحية. يعني حنرجع، هيدا يمكن ذكرتها بس ولكن حنرجع نكرر، يعني اللي سأل هالأسئلة إنه يسمع هاي الإجابة لأنه كثير مهمة. لحتى إذا طفل عنده هالمشكلة وعم بيشخر بالليل وعملت له، لحتى نقول في عملية جراحية، خلينا نرجع نعيد الشروط، وبتمنى إنه الجميع يسمعوا. كل طفل سنة وما فوق، عادة بين السنة و3 سنوات، نعم، لديه لحمية. أعراضها تكون متعلقة بالأذن، نقص سمع بالمرحلة الأولى، عدم تنفس سليم من الأنف، تنفس من الفم، شخير، تقلب أثناء النوم، يجب مراجعة الطبيب. يعني هيدي العوارض كلها أو بيكون 1-2 منها؟ قد يكون 2، قد تكون واحدة بتتعلق بالأذن. هذا المفتاح التشخيص لمراجعة الطبيب. يجرى فحص سريري دقيق. إذا كانت اللحمية متضخمة وأصبحت تؤثر على الأذن وتؤثر على التنفس، يجب استئصالها قبل أن ننطلق إلى مراحل الاختلاطات التي تؤدي إلى مشاكل بالأذن خاصة، ومشاكل بالأنف ومشاكل بالجيوب الأنفية إلى آخره. يعني بعد هيدا، لأنها هي عبارة عن عملية بسيطة جدا تغنينا عن مشاكل كبيرة لاحقا. الناس دائما وقت نقول عملية بخافوا منها، عملية وطفل عملية الناميات عند الأطفال الصغار عملية حكما يجب أن تتم تحت التخدير العام، وقتها لا يتجاوز أكثر من 10 دقائق إلى ربع ساعة، ويخرج المريض في نفس اليوم، يأكل ويشرب ويلعب ويذهب إلى المدرسة ثاني يوم عادي ما في مشكلة. هون في إشكالية بسأل السيدة اسمها أحلام، هي بتقول إنه حكيم الأطفال قال ما بدنا نعمل عملية لحمية ولا سحب الماء من الأذن. الحكيم الجهاز التنفسي يقول إنه لا لازم نعمل. طب وقت الإنسان تختلف الآراء. شو بيعمل هون بهيك حالة؟ يجب مراجعة طبيب الأنف والأذن والحنجرة يقرر ذلك من خلال الفحص السريري والفحص. هناك جهاز لقياس الضغط الأذن، إذا كان الضغط 0 أو 5 من 100 أو 10 حسب الجهاز اللي عم يعمل عليه التخطيط، هنا يجب أن يقرر. عندما يكون هناك تأثير على السمع يجب أن تجرى العملية. نعم. بغض النظر عن كل الآراء. نعم. يعني وقت بيكون في المضاعفات يلي لا يتحملها الطفل. طيب
في حدا رجع يمكن سالنا، يمكن نفس الشخص اللي سالنا، هل يمكن اجراء عمليه انحراف وتيره الانف اذا كان عمره 50 سنه الشخص؟ لل 70 سنه ممكن ان توجد، ما في مشكله. اذا من 12 ل تقريبا 70 سنه ما في مشكله. هل كمان يعني تسأل سيدة، هل استئصال اللوزتين تؤثر على صحة الطفل؟ كمان أبدا ليس له هناك أي تأثير. نعم. إذا أسباب نمو هذه اللحميات هو بالدرجة الأولى إنه الولد بيكون بيمرض كثير. ماذا عن الأسباب الأخرى؟ الأسباب الأخرى التي تؤدي إلى تضخم اللحمية، الجريب مثلا، نعم. يؤدي إلى تضخم ولا يتراجع لاحقا. نعم. البيئة المحيطة، البيئة المحيطة يعني بنقول البيئة المحيطة اللي بيكون ببيت مثلا ما بتشوف الشمس وفي نوع من الرطوبة، نعم. تؤدي إلى مشاكل من هذا النوع. إذا ساكن بمنطقة قريبة فيها تلوث كثير مثل بلادنا هون مثلا، نعم. السيارات غير متابعة مضبوط، فيها تلوث دائم، المدن الكبيرة فيها تلوث دائم، نعم. زبالة تؤدي إلى تلوث دائم. هذه كلها عوامل بتصب بهذا الاتجاه، أو التغيرات المناخية الفجائية. يعني إذا قاعد بجو مكيف ومرتاح وقام ظهر على درجة حرارة 35 و 40 تؤثر هذه. إذا حدا عم يشتغل على محطة بنزين تؤثر. إذا دهنا البيت كمان يعني هي العوامل الأساسية. قد ايه نسبة الأطفال اللي بيعانوا من هالمشكلة؟ هل عددهم كبير؟ هل هناك نسب؟ يعني عادة الأطفال اللي بيعانوا مش أقل من 50% عم نشوفها عم تزداد نتيجة التلوث البيئي. نعم. ولا هي عادة يجب أن لا تتجاوز 10% من الأطفال. يعني فينا نقول العوامل المحيطة يعني هي عوامل نقول بالمدن هي أكثر انتشارا من الأرياف. صحيح. نعم. طيب دكتور مصطفى، في كمان هون بس لأكيد حدا عم بيقول رجاء حفظوا الفيديو. نحن بعد ما نخلص الحلقة بنعملها بوست والفيديو بيقدر الواحد يشوفه بأي وقت كان، لأنه موجود بقسم الفيديو على صفحة التربية الذكية. هيدا أكيد نحن كل الفيديوهات نقوم بذلك. دكتور مصطفى، هذا عن الشخير عند الكبار الصغار، يعني الشخير عند الصغار مرتبط بهذه اللحميات اللي بتتضخم نتيجة العوامل، نتيجة الأمراض الأطفال، التلوث إلى ما هنالك. في عند الكبار موضوع كمان، هذا موضوع شائك وكبير. وهون كمان السؤال اللي بدي اسالك اياه، هل هي نفس القصه، قصه لحميات وما لحميات او الحقيقه؟ نعم. الشخير عند الكبار، الشخير عند الكبار هناك خطأ شائع لتاريخه. الأغلب من الناس يعتقدون أن الشخير هو سببه الأنف. نعم. أنا أقول أنه هو المسبب هو الأنف وليس السبب. الشخير هو من الفم عبر شراع الحنك. شو شراع الحنك؟ يعني عند باللغة العربية بنسميها الفصحى اللهات، لسان المزمار بيقولوا لها، ليات باللغة الأجنبية، إيفيلا باللغة الإنجليزية. هذه تتطاول تكبر تؤدي إلى سحب سقف الحلق من الناحية الخلفية، عم بيقولوا بالعامية اللي عم يستمعوا أو عم بيشاهدوا ليعرفوا شو هي. الفوال يعني بينزل فيؤدي أشبه شيء بشبه لهم إياها أنا كالعصفور الطائر. على التنفس من الفم تصعد وتهبط هذه اللغات فتؤدي إلى ارتخاء في الناحية الخلفية للأنف، وهنا يبدأ الشخير. الشخير يبدأ بمرحلة سنة سنتين ثلاثة ويزداد اضطرادا، يقلق ويؤرق الشريك الآخر، لأنه اللي عم بشخر هو نايم ما فرقني معه، تقلق الآخر. إذا وصلت إلى مرحلة متقدمة وأهملت تؤدي إلى الاختناق الليلي سليب أبنيا، وهنا الخطورة القصوى. يعني وصلت إلى مرحلة متقدمة حيث أن اللهات تلامس الحنجرة وتدخل بها أثناء النوم. هنا يختنق الشخص، لا يعرف أنه يختنق، الشريك يعرف أنه اختنق من خلال تصرفاته العفوية أثناء النوم. فهذا
دليل واضح. إذا نحن راجعنا المريض وبقلنا إنه عم يخنق بالليل أو عم يشخر، وغالبا يأتي الشريك مع الشريك الآخر الذي يصدر هذا الشخير، يشرح الحال يخلصونا من الشخير. نعم مش نايم. فهنا يجب إجراء تداخل جراحي لإصلاح، ولكن هنا الأهم من هذا الحكي كله نعم. شو هي الأسباب التي تؤدي إلى ذلك؟ بس في كم سؤال بدنا نرد عليهم، نحكي إذا الأسباب التي تؤدي إلى الشخير مشان ما ننسى. إذا حدا عم بيقول إنه عنده نشفان بالمخار بالليل، شو هيدي الحالة نتيجة؟ نشاف المخار نتيجة الحساسية المفرطة تؤدي إلى نشاف بالأنف، وهنا تؤدي إلى النشاف، وأحيانا تؤدي إلى رائحة النشاف بالأنف. لأنه المخاط يتيبس ويصير تنظيفه صعب. هون الحل شو هون؟ الحل غسيل الأنف بالماء، الماء الملح أو الماء العادي أحيانا إذا ناشف كثير. نعم. واستعمال الأدوية المناسبة للحساسية بمواسمها. نعم. كمان في سؤال هون سيد خارج شوي الموضوع، انه ايمتى اذا الطفل انعمل له عملية لوزتين ايمتى في يرجع ياكل بشكل طبيعي؟ بعد أسبوع على الأقل. بعد أسبوع على الأقل. وذلك لحمايته من النزيف. نعم. طيب هون حدا عم يسأل لماذا الشخير عند الرجال أكثر من النساء؟ ليش؟ هل مضبوطة هي أول شيء السؤال؟ هل الرجال عندها مشكلة الشخير أكثر من النساء؟ من خلال تجربتي نعم بلاقيها عادية متوسطة بين الرجال والنساء، أحيانا بلاقي نسب مش أكثر لا. نعم. طيب كمان الأسباب، يعني حضرتك ذكرت إنه ليش بنوصل لحتى لا يصير هيدا الانسداد يلي يؤدي إلى الشريق واللي يؤدي إلى انقطاع؟ السبب الأول والأساسي هو عدم التنفس السليم من الأنف. يصبح شخص يتنفس من الفم. نعم. ولفترة طويلة يؤدي إلى كل هذه الأعراض تباعا، وهذه أتحدث عن سنوات. نعم. وليس عن أيام أو أسابيع أو أشهر. ما هي الأسباب؟ الأسباب هو الأنف. شو هي الأسباب داخل الأنف التي تؤدي إلى هذه الحالة؟ انحراف الوترة التي سبق وأنسى. انحراف الوترة يعني خلل بوظيفة الأنف بالتنفس، لم يتنفس بشكل سليم. الدرجة الأولى. والدرجة الثانية هي تضخم بالقرنيات الأنفية نتيجة التحسس، تؤدي إلى تضخم شديد وعدم التنفس السليم من الأنف. هذين العاملين غالبا ما يجتمعان داخل الأنف، وهنا يجب التداخل الجراحي على الأنف حتى لا نصل إلى مرحلة الشخير والاختناق. نعم. هل ممكن يكون الشخير موجود ولكن ما في تأثير له على، يعني إذا كان الشخير ما في عنده التأثير على إنه ما بيؤدي إلى انقطاع النفس ولا إلى مشاكل، هل بنترك الموضوع؟ لابد أن الشخير يؤدي إلى الاختناق لاحقا إذا ما أزلنا الأسباب التي أدت إلى ذلك. يعني إذا كان واحد مبلش بالشخير بعده بالمراحل الأولى وعالجنا الأسباب، ممكن أن يتوقف عند هذا الحد. ما نروح أبعد، ساعتها تخلص المسألة وينتهي. حتى في سؤال كمان، نزف الأنف الليلي. نزف الأنف الليلي يمكن أن ينزف في النهار وفي أي وقت كان. نعم. النزيف هو عبارة عن شرايين داخل الأنف، غالبا ما تحدث عند الصغار في المنطقة الغنية بالأوعية الدموية، ونتيجة التحسس نتيجة ضعف هذه المنطقة تؤدي إلى انفجار هذا الشريان، هو شريان صغير ويؤدي إلى النزيف. نعم. قد يكون غالبا ما يكون أمامي عند الأطفال. عند الكبار ممكن أن يكون أمامي وممكن أن يكون ناحية خلفية للأنف، وقد يكون نتيجة تناول بعض الأدوية أو العقاقير الكيميائية وعلى رأسها الأسبرين، المسيلات إلى آخره. نعم. فيصبح النزيف أكثر. وعند الحوامل بالأشهر الست الثانية من الحمل أو ممكن أن يؤدي إلى نزيف. هنا العلاج بسيط، يجب إلقاء النزيف عن طريق كي هذه الأوعية، وهذا عمل يتم في العيادات الخاصة. نعم. فقط وشغلتها بسيطة. كمان سؤال، ابن عمره 4 سنين كان يشخر إلى ما هنالك وعنده تبول لا إرادي،
عملوا عمليه بس بعده عم بيشخر، باقي الاعراض راحت، شو بدها تعمل؟ اعتقد ان اللحميه غير مستأصله بشكل كافي. يعني هون بتحس انه في مش ضابطه مضبوط الجراحه، قد تكون غير مستأصله بشكل كافي. نعم. هون كمان عم بتقول البنت ارتفعت حرارتها، صار عندها نزيف انف. الحراره تؤدي الى النزيف، هي مهيئه للنزيف، نعم. ولكن احد العوامل المساعده ارتفاع على كل الحراره. حال موضوع نزيف الانف يمكن ان شاء الله نحكي عنه في حلقه قادمه. حلقه اذا طيب بالنسبه لعلاج الشخير عند الكبار، علاج الشخير، الشخير مثل ما حضرتك ذكرت عم بيؤدي الى انقطاع نفس، يعني انقطاع نفس يهدد حياته للانسان، ما هو العلاج؟ العلاج هو حكما جراحي. نعم. سابقا نعتقد يعني من 25 30 سنه كنا نعمل عمليه الشخير واسعه جدا، بحيث ان نستأصل اللوز. نعم. نعمل على العضلات الخلفيه خلف اللوز، على شراع الحنك يعني سقف الحلق، عمليه كبيره لعمليه. ولكن منذ اكثر من 10 سنوات عملنا تكنيك، يعني طريقه جراحيه محدوده جدا والمس فيها نتائج مذهله. نعم. بحيث عندنا سرية يعني اكثر من 500 مريض انعمل لهم هذا التكنيك، استئصال اللوهات تقريبا 80% عبر الليزر، ورفع سقف الحلق الناحيه التي ارتخت من شراع الحنك الناحيه الخلفيه لسقف الحلق، بنرجعها الى مكانها الطبيعي. نعم. نلاحظ ان هناك اكثر من 80% من المرضى الاختناق يذهب فورا في نفس اليوم، والشخير تدريجيا خلال شهر وينقطع الشخير. يعني فينا نعتبر انه هيدي الجراحه صارت اسهل؟ سهله جدا. العمليه الجراحيه لا تستغرق اكثر من ربع ساعه. نعم. 15 دقيقه او 10 دقائق احيانا. الاستئصال يتم بالليزر حتى لا يتألم المريض كثيرا بعد العمليه، وممكن تستأصل بغير الليزر في الكوبليشن، في عده تكنيكات، ولكن الليزر افضلها. نعم. واقلها الما. وفي عدد من القطب التي تذوب تلقائيا. مشكلتها بسيطة جدا، أنه لا يستطيع الأكل بشكل طبيعي خلال أسبوع. يعني فيني أفهم من حضرتك دكتور مصطفى السويداني عن مضاعفات هذه العملية مقارنة بالعملية السابقة أقل؟ بسيطة جدا جدا جدا، فقط ينزعج في الطعام لمدة أسبوع. طبعا لا نلغي هنا عوامل إضافية للشخير، هو الوزن الزائد والمفرط. نعم. عامل إضافي من العوامل التي تؤدي للشخير. يعني ممكن يكون بس الوزن هو السبب، يعني إذا نزل الوزن بيروح؟ عامل إضافي. من خلال تجربتنا نجد أن أحيانا السببين موجودين، هناك مشكلة بالأنف وهناك مشكلة الإفراط البدانة. لأنه كل واحد بدين، الجسم يستدعي نسبة أكسجين أعلى. نعم. فعادة التنفس عادة تكون بين 22 ل 27 مرة في الدقيقة. هيك بيصير بده دوبل عنهم أكثر، فهذا يؤدي إلى أخذ نفس زائد من الفم حتى لو كان الأنف سليم، فيؤدي إلى ارتخاء في هذه المنطقة. حأختم دكتور مصطفى السويداني مع هالسؤالين بشكل سريع. يعني نفس السؤال عم ينسأل انه بيقوموا لحميه ولوز، حضرتك ذكرت انه تنقام اللحميه يراقب الطفل بحال بطل في مشاكل اذا كان عمر المريض 3 سنوات ونصف وما فوق. نعم. وتلتهب اللوز اكثر من 6 مرات في السنه وتكون تعالج بشكل سليم، يجب استئصال اللوز والناميات وحل مشكلة الأذن في نفس الوقت. نعم. إذا كان دون هذا السن نفضل ويجب استئصال اللحمية وحل مشكلة الأذن، لأنه يمكن أن نستغني كليا عن استئصال اللوز. نعم. طيب بعد سؤال، وأنا بدي أعتذر يعني في أسئلة أنا بحاول قد ما في لحق الأسئلة، ولكن باللايف عادة بيسمح لنا نشوف 4-5 أسئلة وما تبقى بينزل، يعني ما فيني لحق جميع الأسئلة. كمان هون
ما كتبته كمان بحة الصوت، حدا كان عم يسأل عن بحة الصوت أمر آخر. نعم. بحة الصوت إلى أسباب نعمل عليها جلسة مقبلة، كمان آخر سؤال. لها علاقة بالحنجرة على الحبال الصوتية وقد تكون خطيرة. كل مريض لديه بحة صوت نعم لا تذهب خلال يومين 3 أسبوع كحد أقصى، يجب مراجعة الطبيب وإجراء تنظير لإجراء ما يلزم. نعم. إذا حدا عم بيقول عنده بلغم كثير، هل بتكون مشكلة بالمعدة أو الأنف؟ عنده مشكلة بالرئة. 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 ليس هنا وليس هناك. دكتور مصطفى سويدان، الاختصاصي بأمراض الأنف والأذن والحنجرة والجراحة التجميلية للوجه. أنا بدي أتشكرك نيابة عن جميع